wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Safira Aurelia Suseno, kelas 6 Aman. Hari ini saya akan melaksanakan sidang tahfiz juz 29. Mohon doa dan restu kepada orang tua dan guru-guru agar diberikan kelancaran pada sidang hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. Summa rji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ قَالُوا بَلَى قَدْ جَاءَنَا نَذِيرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون.
وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل هلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليسرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على هرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إنا لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصار عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون وما قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وهملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ توردون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت عني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لو كنا نسمع أو نأكل وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا له من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت سرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا صالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغ من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري قريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالة ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وأطول ومقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نكر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبكي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجب به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى
ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت كتوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منصورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يومئذ إن هذا كان لكم جزاء إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا الجبال نصبت وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل
ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناهم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرار كالقصر كأنهم جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan salaman amma ba'du. Baik, langsung saja di sini saya berkomentar tentang kelancaran untuk Adinda Syafira Aurelia Suseno. Adapun kriteria penilaiannya yaitu yang pertama cara pengambilan nafas, yang kedua salah penyebutan huruf, yang ketiga terbata-bata, yang keempat telmi atau telat mikir, dan yang kelima salah harokat. Alhamdulillah dari surah Al-Mulk sampai Al-Mursalat berjalan dengan lancar ya, temponya bagus, pembawaannya tenang, alhamdulillah. Jadi diucapkannya pun lafalnya terdengar sangat jelas. Alhamdulillah. Tapi di sini tetap ada beberapa catatan ya dari saya. Yang pertama yaitu di surah Al-Qalam di ayat ke-44 tadi sempat telmi atau telat mikir. Di bagian ayatnya Bismillahirrahmanirrahim fadharni wa may yukadzibu bihadzal hadis, karena lupa ya. Jadi sedikit telmi. Kemudian di surah Al-Haqqah ayat ke-14 itu di cara pengambilan nafas. Wa humilatil ardu wal jibalu. Tadi ketika dikata wa humilatil ardu, nah sempat sedikit ngambil nafas. Ada baiknya ketika nanti menghafal, ketika murojaah ataupun menyetorkan hafalan ya, di tengah-tengah ayat kok lupa ataupun sedikit ragu ya, itu berhenti boleh, kemudian diulang dari awal ayatnya atau satu ataupun dua kata sebelumnya ya. Jadi jangan langsung dilanjutkan. Khawatirnya nanti ada pengambilan nafas di tengah-tengah ayat gitu ya. Kemudian di surah Nuh ayat ke-23 waqalu la tadarunna, tadi sempat nyasar ya di surah Al-Mulk waqalu law kunna, sama-sama waqalu, nanti lebih diperhatikan lagi. Kemudian di surah Al-Jin ayat 10 sedikit telmi juga karena lupa. Kemudian di surah Al-Muzammil ayat ke-40 ayat keempat auzid alaihi warattilil qur'ana tartila, sama di cara pengambilan nafas. Tadi auzid alaihi, auzid lanjutannya apa ya? Sedikit ragu. Nah, tadi sedikit ngambil nafas. Baiknya diulang lagi dari awal ayatnya ya. Kemudian di surah Al-Muddatsir ayat ke-10 salah harokat yang berbunyi
'alal kafirina ghairu yasir. Tadi dibacanya ghairu bukan ghairu. Nanti diperhatikan lagi. Kemudian di ayat ke-52 di cara pengambilan nafas, bal yuridu kullu mri'im minhum ayyuta. Bal yuridu kullu mri'im minhum, lanjutannya tadi sempat ragu apa ya, atau sempat lupa ya. Jadinya sedikit tersendat, ngambil nafas kemudian dilanjutkan. Nanti ketika melanjutkan bagusnya ngulang dari awal ayatnya. Kemudian di surah Al-Qiyamah ayat ke-14 sempat lupa tadi. Kemudian di surah Al-Insan ayat ke-10 juga sempat lupa. Ayat ke-19 salah penyebutan huruf. Wa yatufu alaihim tadi wa yutafu, karena memang ayatnya ada yang hampir sama. Kemudian di ayat ke-27 juga sempat lupa ya di akhir ayatnya. Kemudian di surah Al-Mursalat ayat ke-9, ayat ke-10 sempat tertukar karena ayatnya hampir sama. Kemudian di ayat ke-27 salah penyebutan huruf. Wa asqainakum ma, tadi dibacanya wa asqainahum ya. Memang itu hampir sama ketika di surah Al-Jin. Kalau Al-Jin hum, kalau Al-Mursalat kum ya. Kemudian di ayat ke-33 salah penyebutan huruf juga. Ka'annahu jimalatun sufar. Tadi Safira bacanya ka'annahum. Selebihnya sudah bagus, temponya dipertahanin ya. Semangat terus untuk Safira. Sebelumnya Ibu ucapkan selamat kepada Safira Aurelia Suseno. Alhamdulillah ya. Telah menyelesaikan sidang tahfidzul Quran juz 29 dengan lancar, bagus. Semoga terus istiqomah dan terus semangat. Dan semoga bisa mutkin sampai 30 juz. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, langsung saja di sini saya akan menyampaikan komentar dari segi tajwid. Dari surah Al-Mulk hingga surah Al-Mursalat, alhamdulillah Safira temponya sudah bagus. Kemudian juga di sini ada catatan dari segi tajwid. Yang pertama, kriteria penilaiannya: 1. Gunah dan bila gunah. Yang kedua, waqaf ibtida. Yang ketiga, qalqalah. Yang keempat, mad dan qasar. Dari surah Al-Mulk hingga surah Al-Mursalat secara keseluruhan di sini, catatan dari saya, Safira kebanyakan dari segi salahnya dari segi mad dan qasar. Yang pertama dari surah Al-Mulk ayat ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Dari potongan ayat yang berbunyi alam ya'tikum nadhir. Di ayat ke-8 itu tadi Safira bacanya alam ya'tikum nadhir. Nah, taknya ini dibaca panjang, seharusnya tidak dibaca panjang. Ya, itu kan matobi'i ya. Jadi tadi Safira memanjangkan yang seharusnya tidak dibaca panjang. Kemudian di surah Al-Qalam di ayat ke-39, innalakum lama tahkumun. Tadi itu Safira bacanya nunnya dibaca panjang, innalakum lama tahkumun. Ya, kemudian di surah Al-Haqqah terjadi kesalahan yang sama di ayat ke-6 dari potongan ayat sorsorin atiyah. Tadi sodnya Safira dibaca panjang, sorsorin atiyah, seharusnya kan dibacanya sorsorin atiyah, seperti itu. Kemudian di surah Nuh di ayat ke-23, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddaw wa la suwa'a. Tadi Safira terjadi kesalahan yang sama di lafaz wa la tadharunna, lamnya dibaca pendek, alihatakum wa la tadharunna, seperti itu. Seharusnya itu kan matobi'i hukumnya wa la tadharunna, seperti itu. Kemudian di surah Al-Muzammil terjadi kesalahan yang sama di ayat ke-12, inna ladaina ankalau wa jahima. Tadi itu di awal ayat ke-12 itu nunnya dibaca panjang, inna ladaina, seharusnya kan dibaca pendek, seperti itu.
Kemudian di surah Al-Insan ayat ke-20 itu sama, terjadi kesalahan yang sama. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Jadi Safira bacanya wa idza ra'aita thamma ra'aita. Mimnya itu dibaca panjang, seharusnya tidak dibaca panjang. Kemudian di surah Al-Mursalat itu terjadi kesalahan yang sama di ayat ke-11, wa idzar rusulu uqitat. Nah, tadi Safira bacanya wa idzar rusulu uqitat. Lamnya dibaca panjang, seharusnya tidak dibaca panjang. Kemudian di ayat ke-44 di surah Al-Mursalat juga sama, terjadi kesalahan yang sama, inna kadzalika najzil muhsinin. Nah, nunnya ini tadi dibaca pendek, seharusnya itu dibaca panjang karena maktubi hukumnya. Harusnya kan inna kadzalika najzil muhsinin. Untuk selebihnya sudah bagus. Saya ucapkan selamat kepada Ananda Safira Aurelia Suseno yang telah menyelesaikan sidang tahfizul Quran juz 30 dengan lancar, temponya bagus. Semoga di juz selanjutnya tetap semangat dalam hafal Qurannya dan bisa menyelesaikan dengan hafalan 30 juz dengan mungkin. Tetap semangat untuk Safira. Jangan lupa surah dan juz yang sudah dihafalkan tetap murojaah. Ya. Mungkin cukup sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, di sini langsung saja akan saya sampaikan. Saya yaitu menilai tentang makhrijul huruf atau tempat keluarnya huruf. Adapun kriterianya yaitu membedakan huruf yang berdekatan tempat keluarnya sama, tarqiq, tafkhim, huruf ro dan lafzul jalalah. Nah, alhamdulillah dari awal hingga akhir dalam segi tempo, dalam segi kelancaran dan segi tajwid, alhamdulillah sudah dibahas, sudah kupas tuntas oleh Bu Hana dan Ibu Urwah. Nah, sekarang sedikit koreksiannya dari saya yaitu tentang huruf H ya. Huruf H itu dari awal hingga akhir itu tadi seperti belum ketemu gitu. H-nya itu bersihnya, huruf halaknya ya. Seperti dari bismillahnya aja tadi kayak H-nya itu belum dapat ya, masih ngambang. Jadi terus seperti di surah Al-Muluk tadi banyak huruf H juga ya. Terus yang kedua yaitu huruf Kho. Nah, Kho-nya juga terdengarnya dari awal hingga akhir juga masih belum sempurna ya. Contohnya di surah Al-Muluk yaitu alladzi khalaqal mauta gitu. Kho-nya itu belum terdengar, ada ngoroknya gitu ya. Ketika mati pun, ketika fathah, domah, kasroh itu belum kena juga. Nanti tolong diperhatikan lagi ya untuk huruf H, Kho. Selanjutnya yaitu di surah Al-Qalam juga ada huruf Do tadi ya. Do-nya itu terdengar seperti huruf Do. Fil ardi jadi fil ardi seperti itu. Selanjutnya yaitu huruf Tha. Nah, bahkan tadi banyak terdengar di surah Al-Muddatsir itu kan banyak Muzammil, banyak huruf ta ya, yang summa seperti itu. Diperhatikan ketika satu ayat mungkin ya lupa seperti apa gitu ya. Ternyata didengarkan lagi di ayat berikutnya masih seperti itu juga. Jadi sa-nya itu terdengar seperti sa, summa gitu. Yang harusnya summa, gaulang thaqila sa gitu ya. Selanjutnya itu huruf ghoin. Nah, ghoin ketika mati ataupun ketika hidup tadi belum terdengar mengalir ya, itu huruf rokhawahnya. Seperti contoh di surah Al-Muddatsir ya. Yaghfir lakum seperti itu, jadi bacanya tadi hanya yaghfir lakum. Jadi seperti huruf
kaf mati, yakfir lakum gitu. Huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah, seperti itu ya. Harus agak ditahan dikit, mengalir maghfirah. Terus selanjutnya itu huruf dha ya, dha. Nah, tadi banyak terdengar di surah terakhir itu Al-Mursalat ya. Al-Mursalat itu tadi misalkan wailu yauma idzil lil mukadzibin. Jadi dha pertamanya wailu yauma idzil itu benar, tapi untuk selanjutnya lil mukadzibinnya jadi berubah jadi za. Sedangkan itu tadi kan di surah Al-Mursalat itu ada beberapa ya. Wailu yauma idzil lil mukadzibin. Didengarkan semuanya lil mukadzibin seperti itu ya. Baiklah Syafira, nanti untuk selanjutnya koreksian dari semua ini diperhatikan lagi. Tetap semangat ya. Alhamdulillah dari awal hingga akhir sangat bagus. Dari temponya ya, dari tajwidnya, semuanya alhamdulillah sudah cukup bagus. Dipertahankan lagi temponya ya, dan semangatnya ditambah lagi seperti apa yang sudah disampaikan tadi ya. Baiklah, cukup sekian dari saya. Apabila banyak kekurangan mohon maaf yang seluas-luasnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.